حيرت قلبي معاك للست ام كلثوم، الحان رياض السنباطي، وهي على مقام كرد الري. خلينا نسمعكم السلم بعدها اشرح لكم الاغنية. ري مي بيمول فا صول لا سي دو ري. في المقطع الاخير من الاغنية راح يروح لحجاز على الري، ري مي بيمول فا دييز صول لا سي بيمول دو ري. خلي أجزئ لكم الأغنية إلى عدة أجزاء حتى يسهل علينا حفظها. الجزء الأول هي المقدمة. الجزء الثاني هو مقطع قصير يتكرر 4 مرات، نستخدم هذا المقطع كانتقال من المقطع المقدمة إلى المقطع الغنائي. الجزء الثالث هو مقطع غنائي على القرار. الجزء الرابع مقطع غنائي كذلك لكن على الجواب. الجزء الخامس مقطع غنائي قرار وجواب لكن راح يكون على مقام الحجاز بدل الكرد على الري. والجزء الأخير هو الختام اللي يرجع به للكرد ويختم الكوبليه. الآن راح أعزف لكم هذه المقاطع بشكل متقطع حتى تحفظوها، وبختام الفيديو راح أعزف لكم إياها كاملة حتى تشوفون الترتيب كيف يكون. المقطع الأول: سي دو ري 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 فا مي ري مي صول فا مي ري مي ري دو سي دو ري سي دو ري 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 فا مي ري مي صول فا مي ري مي ري دو سي دو ري ري دو ري لا سي دو سي لا صول دو سي دو صول لا سي لا صول فا ري دو ري لا سي دو سي لا صول دو سي دو صول لا سي لا صول فا سي صول سي لا ري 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 لا فا لا صول لا سي صول فا فا صول لا فا مي مي فا صول مي ري ري دو سي دو ري. هذا هو المقطع الأول اللي هو المقدمة. نجي الآن للمقطع الثاني اللي نفس ما قلنا راح تكون جملة قصيرة نعزفها 4 مرات، الغاية من عندها تكون مثل النقلة من المقدمة إلى البارت الغنائي. الجملة هي هذه: سي دو ري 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 ري، تتكرر 4 مرات بهذا الشكل: سي دو ري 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 سي دو ري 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 سي دو ري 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 ري. الآن ننتقل للمقطع الثالث وهو البارت الغنائي الأول. البارت الغنائي الأول راح يتكرر 4 تكرارات، يعني نعزفه ونرجع نعيده 4 مرات، لكن بالتكرار الرابع بالأخير راح يتغير شوية مثل ما راح يكون واضح الآن. سي دو ري ري مي مي ري ري دو سي دو ري ري مي ري دو ري ري فا مي ري مي ري دو ري سي دو ري ري مي مي ري ري دو سي دو ري ري مي ري دو ري ري فا مي ري مي ري دو ري سي دو ري ري مي مي ري ري دو سي دو ري ري مي ري دو ري ري فا مي ري مي ري دو ري سي دو ري ري مي مي ري ري دو سي دو ري ري مي ري دو ري ري دو ري مي فا صول لا سي. هذا الاختلاف اللي صار هو استعداد للدخول للمقطع التالي اللي هو شنو قلنا؟ المقطع الغنائي اللي راح يكون على الجواب، يبدأ بهذا الشكل: سي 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 لا لا صول صول فا ري مي فا صول لا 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 صول صول فا صول فا مي ري ري مي فا صول لا سي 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 لا لا صول صول فا ري مي فا صول لا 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 صول صول فا صول فا مي ري. هذا هو المقطع اللي يكون على الجواب. الآن راح نروح للمقطع اللي بيه ننتقل للحجاز، يبدأ بهذا الشكل: ري مي فا صول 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 فا فا صول لا لا فا مي ري. لاحظ كيف خدنا الفا ديز بدل الفا طبيعي. ري مي فا صول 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 فا فا صول لا لا فا مي ري لا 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 سي صول لا سي سي صول لا سي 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 لا صول فا دو دو ري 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 دو دو لا فا مي ري ري مي فا لا صول فا مي. ري صول فا مي ري. مثل ما تلاحظ شلون المقطع الأخير حول للحجاز، بعدين صعد جواب جواب جواب، بعدين بالختام هنا راح يرجع كرد. لاحظ شلون الفا بس رجعها طبيعي، رجعنا للكرد. انتهى الكوبليه الأول. الآن راح أعزفها كاملة من البداية للنهاية مع الإعادات. لا تنسى تشترك بالقناة وتتابعني على منصات التواصل الاجتماعي، لأن الجاي راح يكون أقوى.